اللهم صل على محمد اسم محمد عظم محمد نظم محمد رسم محمد اللهم صل على محمد وجود محمد سعود محمد خمود محمد صل على محمد نطق فتق اتق رتق محمد صل على نسق وسق جسق محمد صل على عينين محمد صل على اذنين محمد صل على مرفقين محمد صل على كتفين محمد صل على بلاغة سماعة ولادة رسالة إقامة قراءة سيادة صدارة محمد صل على محمد عذر محمد نذر محمد صل على فکر فقر حکر ظہر عصر محمد صل على حنین بدر محمد صل على ملاحت محمد صل على صداقت رسالت قراءت محمد صل على محمد عینین محمد صل على قیل محمد وقال محمد یمین محمد وشمال محمد صل على یعول معول معال محمد صل على نبوت رسالت ملت جدت جہدت محمد صل على محمد